السلام عليكم. دخل أبوها على غرفتها فجأة فوجدها ترقص أمام الكاميرا، واكتشف أن ابنته رقاصة على التيك توك، وعندما منعها وسحب منها هاتفها فرت هاربة من البيت لتكمل مسيرتها بعيدا عنهم، معلنة انتصار حريتها الشخصية. ما دفعني لذكر هذه القصة هو أننا نسمع ونرى الكثير من العقوق للوالدين من أمثال هذا النموذج سواء من الذكور أو الإناث، لكني سأخص في هذه الحلقة الابنة بالذات لتخصصي بقضايا النساء، مع العلم أن الحلقة تصلح للابن والابنة على حد سواء. يقال أن الأنثى أحن على والديها من الذكر لكونها عاطفية ورقيقة المشاعر، وهي مصدر سعادة أيضا لوالديها إذا كانت فتاة بارة بهم طائعة لهم في الخير، كما أنها قد تكون في الوقت نفسه مصدر تعاسة لهم، وفي حالة كانت عاقة أيضا ولها المشاكلها الكثيرة وخارجه. فما هي الصفات التي على البنت التحلي بها تجاه والديها كما أمر الله تعالى الذي قارن رضاه برضا الوالدين حينما قال: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. حتى أكون ابنة صالحة علي أولا أن أهتم بوالدي وأرعاهم وأحرص كل الحرص على تقديم الأفعال الطيبة لهم مما يزيد من سعادتهم، وأن أرى كل منهما ماذا يحب أن يذكر أمامه وماذا يكره، وأن أتجنب الأحاديث التي تسبب لهم الألم والحزن، وأكون مصدر لإدخال السرور وحتى وإن كان ذلك صعبا على النفس وثقيل. إذا كنت ابنة صالحة فأنا أحرص على الكلمة الطيبة وانتقاء الكلمات التي سأتحدث أمامهم بها وأحاورهم بها أيضا، فالله تعالى قال: وقل لهما قولا كريما، أي قولا طيبا حسنا بتأدب وبتوقير وتعظيم. يذكر ابن كثير رحمه الله هنا أنه أمر الله تعالى عباده بالإحسان إلى الوالدين بعد الحث على التمسك بتوحيده، فإن الوالدين هما سبب وجود الإنسان ولهما عليه فضل وإحسان، فالوالد بالإنفاق والوالدة بالإشفاق. فمن الضروري أن تعتني الفتاة بوالديها وتصبر عليهم وتخصص وقت لمجالستهم والحديث معهم والاستماع إليهم أيضا مهما تكرر الحديث، وتلبي احتياجاتهم وخاصة بكبرهم. فما دام الأبوان لا يدعون أبنائهم للشرك والكفر أو للمعاصي فالأبناء مجبرون على البر والطاعة. يوجد الكثير من البنات اللواتي يعتمدن على أمهاتهم في أداء الأعمال المنزلية، ومنهم من تقول لأمها: لست مضطرة للعمل في البيت، فأنت الأم وأنت المسؤولة عن أمور البيت. وهذا المفهوم خاطئ، وحتى وإن كانت البنت مشغولة بدراستها أو بعملها فالواجب عليها أن تساعد والدتها في ترتيب وتنظيف البيت، وإن كان صعبا عليها فعلى الأقل أن تساهم في ترتيب وتنظيف غرفتها ووضع طعامها لنفسها، مع أني لا أفضل أن لا يكون لها مساهمة يومية وفعلية في مساعدة والدتها في أمور البيت عامة، فهذه المساعدة تترك أثرا طيبا في نفس الأم. يجب أن لا تنسى الابنة أنها أغلى ما يملك والداها، فهم قد يكون سببا في بكائها خوفا عليها وحرصا على مستقبلها، وممكن أن يعانداها في أمر ما لا يرون مصلحتها فيه، فإن نظرتهم للحياة غالبا ما تكون أشمل وأوسع. ولتتأكد كل فتاة أن الآباء يحاولون بشتى الطرق توجيه أبنائهم للطريق الصحيح مما يضمن لهم الراحة والسعادة. هنا طبعا لا أتحدث عن الحالات الشاذة للآباء والأمهات الذين لا تهمهم مصلحة الأبناء، إنما أتحدث عن الحالة العامة والسليمة. ولو لم يعجب الفتاة أمر أو قرار معين من والديها فعليها أن تنتبه لسلوكها معهم، فلا يكون ذلك سبب لرفع الصوت عليهما أو البدء بعقوقهم أو تجاهل كلامهم أو الإكثار من مجادلتهم حتى الإرهاق. بكل صدق أعرف فتيات يجلسن ويعلمن بعضهم البعض الطرق التي تضمن لهم السيطرة على الأم، وكيف يمكن أن يعاملن الأم بلؤم
ويقولنا أن من باب أن نحن نربيهم بدل ما أن يربونا هم ونفعل ما نشاء. بر الأم والأب له ثواب عظيم وأجر يقدر لكل منا رب العالمين. ولا ننسى أن الأغلبية سيصبحن أمهات وآباء، وأنهم سيكونوا بنفس مكان أمهاتهم وآبائهم في يوم ما. فكيف تحب أن تعامل من قبل أبنائك فكذلك يجب أن تتعامل مع آبائك. الدكتور مصطفى محمود قال: ضاعف الخبز التي تعطيه لأمك واحملها كما حملتك، فقد كنت عبئا ثقيلا عليها ولكنها لم تتركه للآخرين ليحمله. أيضا لأكون ابنة صالحة علي أن أستمع لنصائحهم وآرائهم، وهذا باب من أبواب عدم وقوعنا في أخطاء متكررة، فهم يعطوننا آخر ما وصلوا إليه من الخبرة حيث يقدمونها لنا على طبق من ذهب. ومن هنا فإن الاستماع لهم والأخذ بهذه النصائح من البر لهم ومن الخير لأنفسنا من ناحية أخرى. كي أكون ابنة صالحة علي أن أحرص على احترام والدي في حضورهم وغيابهم، وأن لا أقترف ما ينهونني عنه في غيابهم، إضافة إلى عدم عصيانهم. ومن المهم أيضا جدا معرفة الفتاة أنه لا يوجد على الوجه الأرض شخص يتمنى لها الخير كأبويها. كي أكون ابنة صالحة علي أن لا أسيء لوالدي بسوء الخلق أو بوجودي في أماكن غير مناسبة لأخلاقي وديني كفتاة مسلمة، وأن لا أتبع كل ما ينادى عليه من صيحات الموضة والشهرة التي تجعل من الفتاة سخرية على مواقع التواصل الاجتماعي وتكون سببا في جلب السب والشتم على والديها وتعقهم بسلوكياتها الغير لائقة، كذلك مصاحبتها للصحبة السيئة والركض وراء كل ما هو مهين وتافه. فإن أول كلمة تقال بحقها غالبا ما تكون إهانة للوالدين الذين لم يحسنا تربيتها. يجب أن نقوم بالعكس، فنبحث عن كل ما يرضيهم ونكون سببا ليفتخروا بنا وسببا ليدخلوا الجنة لا سببا لدخولهم النار. نعم، أتحدث عن الابنة الصالحة لأننا في زمن نجد الوالدين في واد والفتاة في واد آخر، وعند السؤال تتنهد الأم والأب تنهيدة تؤلم السائل وتضعهم في موقف محرج وتكون سببا في دموعهم ليلا ونهارا. وهناك الكثير من اللواتي يخرجن علينا ليخبرننا بتحررهم من قيود آبائهم وأمهاتهم الأشرار، لأنهم فقط كانوا يريدونها فتاة متخلقة بأخلاق الإسلام متعلمة محافظة على دينها، وأن يبعدوها عن الصحبة السيئة وتعتني وتحافظ على نفسها وشرفها. فنجد الفتاة قد لحقت هذه وسمعت لهذه وأعجبت بأفكار دونية فاستبدلت الذي هو أدنى بالذي هو خير. فهل حب الوالدين لصلاح ابنتهم جريمة؟ طبعا لا، بل مواجهة ذلك الإصلاح هو عقوق من ابنتهم التي فتنتها الدنيا. إذا كان البر بالوالدين مطلوبا حتى بعد مماتهم حيث لا ننساهم من دعائنا أو الصدقات أو صلة أحبابهم، فكيف علينا التعامل معهم بالدنيا؟ فللبر فضل عظيم في حياة كل منا، حيث يجني البار بوالديه ثمار البر بالدنيا قبل الآخرة، وأجر الآخرة أعظم، ففي الدنيا يعظم أجر البار ويطيب ذكره بين الناس ويبارك الله له في عمره ورزقه وأولاده ويرزق التوفيق في حياته، وفي الآخرة يكون البر سببا في تكفير سيئاته ومضاعفة حسناته وينال رضا ربه ويدخله الله الجنة بإذنه وينجيه من النار. دائما ما نسمع أن الزوجة الصالحة قطعة من الجنة وأن الزوج الصالح قطعة من الجنة، وأضيف اليوم أن البنت الصالحة قطعة من الجنة، وكذلك فالأبناء الصالحون جنة لوالديهم. رزقنا الله وإياكم الذرية الصالحة المصلحة في الأرض، أخيارا في الأرض لا أشرار. إذا وجدتم الحلقة مفيدة فأذكركم بمشاركتها والمبادرة بإعجاب والتعليق برأيكم بالموافقة أو التصويب، فهذا يشجعني وكل من يساهم في هذه الحلقة لتقديم المزيد والأفضل. دمتم في رعاية الله.